السلام عليكم ورحمة الله. إخوان، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اسمحوا لي غبرت عليكم شحال هادي، ما لحقتش فيديو. جيت صورت لكم هذا الفيديو دابا على حسب دوك السلالات اللي كانوا عندي هنايا. كما كنت قلت لكم، عندي ال Poll de Bresse هو هذا الابيض، وكاين Plymouth Rock هو هذا اللي قدامنا فيه الابيض والكحل، وكاين ال Orpington، وكاين ال Rhode Island و Australorp. المهم الاخوان، هنايا بقاو عندي شي ذكوره. هادو راه كاملين ذكوره تبارك الله، العمر ديال 4 شهور دابا، وهادو للبيع. اللي محتاج شي حاجة يتواصل معايا الخوت، مرحبا. وعلى حسب الوزن ديالهم راه عبرتهم، كيوصلوا بحال Poll de Bresse كيوصلوا ل200، 200 في العمر ديال 4 شهور، وعندك ال Rhode Island كيلو 900، كيلو 950، و Plymouth Rock حتى هو كيلو 700 على حساب، و السوسيكس تا هو 2، 200 بحال هكاك فهاد العمر ديال 4 شهور. المهم فاش كيوصلوا للعمر ديال 6 شهور، 7 شهور، فاش كيكونوا مكمولين راه كيوصلوا تبارك الله حتى ل3.5، كاين اللي كيوصلوا ل4، 400 غرام. المهم الاخوان، اللي مهتم، اللي محتاج شي حاجة من هاد السلالات يتواصل معايا، مرحبا بكم، واسمحوا لي تعطلت عليكم.